السلام عليكم حبيباتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وبصحه وسلامه للجميع. وهذا الفيديو اي واحد كيشوفو كنتمنى يا ربي يكون بالصحه والسلامه، هي كل شيء. كي كتعرفوا يعني في الناس بزاف الناس كتعاني، يعني عندها مثلا دخل شي مرض للدار او شي ميكروب للدار او شي حاجه الا وكيتقاس كل شيء، وهذه راها حاله ظاهره معروفه. بالنسبه لهاد الحاله انا مريت منها ومازال راني فيها، مازال راني عيانه الحمد لله. اللهم لك الحمد. المهم بغيت هاد لا فيديو نشاركو معكم ان شاء الله. الدار خصنا ضروري نعقموها، وباش نعقموها يعني بشي مسائل اللي عندنا في الدار اللي سهله واللي ما فيهاش شي حاجه شي صعوبه نهائيا. تقدروا باللي عندكم وعقموا داركم، وعقموا البيوت بيداتكم، عقموا الكوزينه ديالكم، عقموا الحمام، عقموا البيوت، يعني اي حاجه في الدار عقموها. يعني التعقيم ضروري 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 مهم. كي كتعرفوا هاد المسائل اللي عندي انا هنايا، كتعرفوا هذا مسمار عفوا القرنفل. هذا القرنفل عندي في واحد الفوائد صراحه الله زوينه بزاف. انتما كتشوفوا كذا اللي ما كيعرفوش بحال المسمار داير القرنفل. بالنسبه لهذا عفوا مشات لي الهضره، قبلوا عليا الشكوى راني عيانه مهلوكه. القرفه انا ما تواجدتش عندي حبوب، ما تواجدتش. درت هكا ماشي مشكله، انا مريضه ما تنخرج صراحه الله عيانه، نقضي داكشي اللي عندي فيه بالدار كنقضي به والحمد لله. هذا الكاليبتوس لقيتو كيجيبوا لكم حتى هو مزيان. هذا الزعتر، هادو هذا الليمون كتعصريه مع الماء شويه وتشربي، وهادو ما كترميهمش حتى هما كديرهم في التعقيم، يعني حتى هما صراحه الله زوينين. ممكن نزيدو الشيح، انا ما قلت لكم الشيح لكن ممكن نضيف واحد شويه ديال الشيح هو عندي. صراحه الله كتعقم الدار زوينه بزاف بزاف. هاد هانتوما كتعقموا الدار بهاد الطريقه هادي، وخصوصا دابا باش كيبقى يمشي داك يعني الشم تيمشي تماما والذوق تيمشي وكلشي تيمشي، وكيبقى الواحد في واحد المشاكل اللي شويه صعيبه ماشي سهله. احنا دخلنا مثلا مرض غير واحد للدار داز على كلشي، ومازالين حاليا حنا في فتره نقاهه وكاين اللي مازال مريض والحمد لله. غادي ناخذ كوكوت من قبل هذا الفيديو، ولكن بغيت نشاركه معكم حيث مهم جدا. نتوما شوفوا معايا، ناخذ كوكوت نديرو فيها هاد الليمون هكا بقشورو كلشي له، نديرو هاد شويه ديال الشيح، ناخذ هاد القرنفل هانتوما، ناخذ القرفه، ناخذ الزعتر، وناخذ هاد الكاليبتوس. هادو كلهم غادي ناخذوهم، غادي نضيفوا لهم الماء، نديرو واحد لتر ديال الماء، لتر حتى لتر ونص. صافي غادي ندير دابا نقفل على الطنجره. صافي بحال غادي طيبوا شي حاجه، يعني كتقفلوها تماما بحال غطيبوا شي حاجه، كديروها في الطنجره وكتقفلوا عليها، يعني كتقفلوا عليها عادي وكتخليوها حتى غتصفر ان شاء الله، تبقى تصفر لنا الطنجره. وغادي نرجع عندكم نقول لكم شنو غادي نديرو، ولكن غادي نديرو واحد الوصفه اخرى كتصلح للشرب، يعني غنشربوها. هذا درنا للتعقيم، يعني غنعقموا كي قلت لكم البيوت ديالكم، تعقموا الحمام، المطبخ، البلاصه الفرش اللي كتنعسوا فيه، اي حاجه غتعقموها بهذا المعقم هذا. ولكن دابا غندير واحد الوصفه اللي سهله جدا وما فيهاش صعوبات، وهي القرنفل. دائما القرنفل واحد الفوائد ديالو زوينه.
غادي نجيب واحد الكاس الماء غادي نغليه. كي قلت لكم غادي ناخذ القرنفل، غناخذو غير وحيده فقط، يعني ما غاديش ديرو كثر، غديرو غير وحيده. هذه وحيده ديروها في هذا الكاس، يعني هذه الصباح للصباح ديروها، يعني تقريبا واحد اسبوع ديروها، وانتم في الوقت اللي كتكونوا مرضين ديروها، حتى الا كنتو مرضينش ديروها، يعني زوينه، يعني غير تحسوا مثلا هكا داك المرض جا للدار، دخل الميكروب للدار او شي حاجه ولا يعني ديروها سواء اللي مريض واللي ما مريضش. صافي غادي نكب عليها الماء طايب ونخليه حتى يدفى تماما. نتوما كتشوفوا بسم الله الماء طايب، داك العويده ديال القرنفل خليناه ونخليوه هكا، نخليوه نغطيوه ونخليوه حتى يطلق شي شويه هكا ويدفى لنا داك الماء، يدفى ونشربوه على الفرغ. يعني هذا كتشربوه من الصباح للصباح لمده ديال 5 ايام او 6 ايام او شحال ما شربتوه مزيان، يعني ما تقولوش راه ما فيش المنفعه، بالعكس راه زوين. القرنفل راه فيه واحد الفوائد مهمه، يقوي لكم المناعه ويحارب لكم شحال ديال المسائل كيحاربها. دابا ان شاء الله غادي نخليكم مع هذا على ما توجد لي ان شاء الله داك المعقم ويوجد لي هذا ان شاء الله، ونرجع عندكم. هانتوما كتشوفوا الطنجره ديالنا صافي كتجي هكا، وتبقاو تضربوا بها في البيوت، يعني بقاو تضربوا بهذه الطريقه هذه، يعني تصيروا هنا شويه في هذا البيت الاخر، الحمام، المطبخ، يعني كلشي. نتوما هاد الصفاره هذه زوله بقاو دوروا عليهم، فاش تشوفوا تحسوا بها بحال بردات عاود ردوها للطنجره او ردوها لفوق البوطه، خليوها عاود تغلي مزيان، عاود زوج الصفاره ودوروا بها، تعقموا في البلاصه اللي كتجلسوا فيها واللي كيجلسوا فيها ولادكم وكلشي. وفاش تكملوا تساليو غادي تحلوا هاد الطنجره وتحاولوا تشموا تستنشقوا، يعني داكشي اللي تما عندنا تستنشقوه مزيان. كل ما استنشقتوه مزيان حيت كيمشي الشم كيمشي كلشي، كل ما استنشقتوا داكشي مزيان كل ما كان داكشي يعني يعطيكم يتسرح لكم هذا التنفس ديالكم، ولا كان شي ميكروب لداخل كيزول، وداك العطر اللي كيعرق لكم وجهكم بهذا غطيو راسكم بشي فوطه باش تكونوا كتبخروا به، يعني باش تكونوا كتنشقوه، غطيوه راه مزيان. راه صراحه الله كيسرح بزاف ديال هاد المسالك ديال التنفسيه وهذا الشيء كله مزيان بهذه الطريقه اللي وريتكم، ان شاء الله تستافدوا بها. انتما كتشوفوا معايا انا دابا مديتو للدار ودورتو، فاش بقات كوكوط هكاك مشدوده زولت غير الصفاره ودخلتو على البيوسه كندورهم، يعني فاش كتبرد لي هذا كنحس بها بحال تتبرد شويه كنولي نقفلها عاوتاني ونزول الصفاره، فاش كتسخن مزيان كنمشي عاود ندور بها في الدار. هكا درت لها. هانتوما شوفوا كي كيولي هذا الماء هذا. بالنسبه للقرفه قلت لكم هي خاص تكون عواد، انا ما عنديش عواد يعني ما بطلتش، درت اللي عندي قضيت به. بالنسبه للكاس ديالنا هذا نتوما كتشوفوا غادي تخليوه هكا يدفى مازال سخون، كتخليوه حتى كيدفى تماما وتشربوه واحد المده ديال 5 ايام او 6 ايام حتى اسبوع. كل صباح ديروا غير حبه وخليوها على ما تبغوا تفطروا، وانتم كدوروها كتصوبوا على ما توجدوا الفطور وهي راها كتطلق، شربوها عاد تفطروا، يعني حتى تشربوه عاد تفطروا. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو اللي وريتكم يعجبكم، وربي يشفي الجميع ان شاء الله، يا ربي الله يشفي الجميع. وتحياتي لكم وتبارك الله عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبصحه والسلامه ان شاء الله. وهذا الفيديو اللي شافوا وداروا ونفعوا نتمنى ان شاء الله يدعوا معايا دعوات الخير. هادشي اللي كاين. تحياتي لكم تبارك الله عليكم.